شنو تقدر تشتري ب 30,000 دينار بس بالمانيا؟ يعني قيمتنا هنا بالمانيا 21 يورو. خلينا نشوف شنو راح نقدر نشتري بهاي ال 21 يورو. هذا العيد تروح تشتري وما تاخذني وياك، هاي واقفة، هاي جايب لك هاي الخرده وياي، دخذني وياك. هسه جينا للزون علي يم اسواق العربي، هذا السوبر ماركت عراقي. ضلعي جاهز؟ جاهز ضلعي. وهنا نعرفكم على صفاء. السلام عليكم. السلام حبيبي ابو حسون، شو اخبارك يا الغالي؟ فدوى لعينك. الله يخليك. جينا اليوم نتسوق. اهلا وسهلا بك حبيب قلبي، مشكور. محالكم يا الغالي. اشكرك يا عمري. وهاي السلة ضلعي جاهز، وهذا التايجر الزين ابن الزين ماله هنه. اوه ضروب والله وكفو. تعال ابو الحوب شوف ايش لقيت لك، سينالك وماله هنه يعني الطيب، واشرب وانتعش حبيبي. هذا اندومو بالخضار، وهذا جبت لك علج بوبي. اويلي هذا ماله هنه قد قديم. ونجي للطيبين، من يتذكر نستله توتو ونستله نمبر 1؟ اويلي وياها وحده ميرندا وحده وياها سفن. منو من كان يروح للمدرسة ياخذ من هذا البسكت ومن هذا الحلقوم؟ اوه ضروب. مو بس هيك، عندهم قمر عراقي وكاهي. مو قلت.